شكرا يا ربي شكرا. هل في مدرستكم بيئة العربية؟ نعم والحمد لله بيئة ممتازة والطلبة يواظبون على العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بك في مدرستنا. جزيت خيرا ووقيت شرا. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال. وهل يمكنني أن أتعرف على اسمك؟ بالطبع يا أخي، اسمي أسد الله. وما اسمك أنت؟ اسمي علي معاوية. أين محل ميلادك؟ ولدت في مدينة كراتشي. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب في المدرسة الدينية والحمد لله. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في مدرسة خلفاء راشدين التي تقع في منطقة سلطان آباد. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف التمهيدي. ماذا تدرس في ذلك الصف؟ أتعلم اللغة العربية. كم طالبا في صفكم؟ يكتنف صفنا 10 طلاب. هل في مدرستكم بيئة العربية؟ نعم والحمد لله بيئة ممتازة والطلبة يواظبون على العربية. أراك تتحدث العربية بسلاسة. هل تعلمتها في هذه المدرسة؟ بالطبع يا أخي، تعلمتها هنا في هذه المدرسة. كيف لي أن أتكلم بالعربية؟ ما عليك إلا أن تعزم على التحدث بها مهما يكن الأمر. والله لقد سررت بلقائك كثيرا. أنا كذلك أفرحتني زيارتك. إلى اللقاء. إلى اللقاء وفي أمان الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا شكرا يا رب.